Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alors, on est toujours dans le chapitre 5, donc la classification périodique des éléments. Donc, aujourd'hui, on va voir le tableau périodique. Alors, les éléments sont classés dans le tableau périodique selon, bien sûr, Z croissant, معناتها بقيم متزايدة تاع le numéro atomique Z. Et les éléments sont classés, bien sûr, selon la configuration électronique, d'accord, معناتها en suivant la classification périodique اللي شفناها في le cours précédent, اللي هي la règle de stabilité de Kleshowski. Alors, comment ils sont classés les éléments في tableau périodique? Alors, on a plusieurs découpages, معناتها plusieurs méthodes comment on va les classer. Alors, شفنا باللي tableau périodique مثلا كيما هنايا on remarque الطابلو داير على شكل des colonnes, d'accord, وعلى شكل des lignes, d'accord. Donc عندنا des colonnes, d'accord, وهادو سي لي لين. دونك كون نشوفوا في الطابلو بيريوديك غادي نشوفوا باللي عندنا 7 تاع لي لين، دونك فو غوماركي هنا تحسبوهم، عندنا 7 تاع لي لين في الطابلو بيريوديك، وبيان سور عندنا 2 لين هادو وحدهم. الوغ كنت هضرت عليهم المره اللي فاتت في لا كونفيغوراسيون الكترونيك، قلت لكم هاد لي 2 لين وحدهم سي دي زيليمون انستابل، دونك صاري لهم كوم اون بريزون، معناتها كي شغل الحبس رانا حاطين فيه لي زيليمون هادو. علاش؟ باسكو هاد لي زيليمون ما يخدعوش لا règle de stabilité de Kleshowski parce qu'ils sont pas stables. Donc على هذه خرجناهم وحدهم. Alors tous les éléments ou les atomes qui sont stables, ils sont classés selon هذا le tableau périodique في هاد les 7 lignes. Donc راكم تشوفوا 7 تاع لي لين. Alors عندنا 7 تاع لي لين bien sûr وعندنا plusieurs colonnes. D'accord, donc هذه هي la classification. Donc si on doit suivre le découpage, donc غادي نشوفوا باللي le découpage نقدروا نديروا un découpage selon un bloc, d'accord. Donc نشوفوا باللي عندنا 3 blocs. Alors on va expliquer شنو هما هاد les 3 blocs. Alors عندنا un bloc اللي هذا البلوك نسميوه S. هذا لو بلوك S غادي تشوفوا باللي فيه 2 colonnes. فيه لا كولون هذه الاولى تاع الاش ولا كولون الزوجه تاع البيريليوم. دونك هما اللي راهم موجودين في هذا البلوك اس. من معناتها لو بلوك اس؟ هاد لي زيليمون اللي راهم موجودين في لو بلوك اس، هاد لي دو كولون الاولى، هادو لي دو كولون تو لي زيليمون هادو يكملوا لا كوش دو فالونس تاعهم ديرنيير اوربيتال تكمل باس. على هادي سميناهم بلوك اس. D'accord, donc je répète, le bloc S يتكون من 2 colonnes. هاد لا كولون الاولى اللي فيها الهيدروجين ولا كولون الزوجه اللي فيها البيريليوم. هادو لي زيليمون تاع لا كولون الاولى ولا كولون الزوجه كامل سي دي زيليمون اللي تكمل لا كونفيغوراسيون تاعهم الكترونيك لا كوش دو فالونس افيك لوربيتال S. على هادي سميناهم بلوك S. Alors, tous les éléments qui sont à l'intérieur, tous les groupes qui sont à l'intérieur, سميناهم بلوك دي. هادو كامل اللي راكم تشوفوا فيهم هنا بالازرق، داكور، هادو اللي راهم جايين داخلين الداخل، داكور، راكم تشوفوا البلوك دي جاي ديكالي بارابور البلوك بي وبارابور البلوك اس. دونك تو لي جروب هادو اللي راهم هنايا باللون الازرق، داكور، هاد لي زيليمون كامل نسميهم لو بلوك دي. لماذا؟ لانهم كامل هاد لي زيليمون لا ميم شوز، لو غرو لا كوش دو فالونس تاعهم تكمل بلوربيتال دي. دونك على هادي نسميهم بلوك دي. الان عندنا بلوك بي. لو بلوك بي هادو كامل لي زيليمون اللي راهم موجودين في هاد لي جروب حتى لو ديرنيي جروب هذا كامل هاد لي زيليمون نسميهم لو بلوك بي. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que كامل هاد لي زيليمون تكمل لا كوش دو فالونس تاعهم بلوربيتال بي. اكسبتي فقط هنا راكم تشوفوا اس سي ليليوم. ليليوم تابع للهيدروجين، دونك هو كذلك يكمل بلوربيتال اس، باسكو الهيليوم عندنا 2 الكترون كي نديروا التوزيع الالكتروني غادي يعطينا ان اس 2. دونك لوربيتال التالي تاع الهيليوم يكمل بالاس، دونك فقط الهيليوم اللي تابع للبلوك اس. دونك جو ريبيت، لو بلوك اس يتكون من 2 بروميير كولون اللي فيها الهيدروجين والبيريليوم، سي لي زيليمون اللي يكملوا بلوربيتال اس. البلوك بي سي تو لي زيليمون هادو، ça veut dire يبداو من البور حتى لو نيون ويكملوا حتى لو تيتان و ار ان. هادو كامل هاد البلوك هذا نسميوه بلوك بي لانه كامل لا كوش دو فالونس تكمل بلوربيتال بي. الهيليوم هنايا كيف الهيدروجين ولو بلوك اس يكملوا بلوربيتال اس. الوغ تو لي زيليمون كي سون او ميليو الداخل، هادو اللي راهم هاد لي كولون ولي زاتوم كامل هادو راهم بالازرق نسميهم بلوك دي لانهم ينتهوا بلوربيتال دي، داكور.
الوغ كاين ديكوباج واحد اخر بيان سور. هنا تشوفوا عندنا هاد لا لين التحت لي دو لين التحت سميناهم بلوك اف اللي هما هادو اللي قلت لكم سي لا بريزون. هاد لي دو لين اللي راهم بالجون سي لي زيليمون انستابل، هادو كامل يكملوا بالاف. على هادي قلت لكم تو لي زيليمون كي سون دون لو طابلو بيريوديك ما تلقاو ولا اليمون يكمل بالاف جامي. عندنا دائما بلوك اس ولا دي ولا بي، ما عندناش الاف. الاف هما هاد لي دو لين اللي راهم تحت، بوغ سولا انا دايرين هنا اون غري سي لو بلوك اف. داكوغ دونك الطابلو بيريوديك تو لي زيليمون كي سون ستابل عندنا الاس دي اي بي، وبيان سور الهيليوم تابع البلوك اس. دونك لو بلوك اف سي لي زيليمون انستابل عندنا دو لين. داكوغ فقط دو لين هادو اللي راهم اون با. الوغ هنايا عندنا ان اوتر ديكوباج سي ان ديكوباج سولون لوربيتال. اكزاكتومون. دونك بلوك اس قلت لكم عندنا دو زيليمون. دونك عندنا الهيدروجين يبدا بالهيدروجين يكمل بان اس، من بعد عندنا تحت الليثيوم والبيريليوم. ليثيوم بيريليوم في زوج كملوا ب 2 اس، الوغ لي تحته 3 اس وهي رايحه. دونك هنايا عندنا ان اس هادو كامل يكملوا 2 اس 3 اس، دونك يكون الدوبلي لين لا لين 2 اس، لا لين 3 اس 4 اس حتى ل 7 اس. داكوغ بيان سور الهيليوم سي ان اس. داكوغ دونك هنا فقط غير نزيدو نوضحوا سي كال اوربيتال. معناتها كيما هنايا لا لين الاولى مثلا اللي فيها الكويفر. داكوغ هاد لا لين الاولى هنا الكويفر فوالا يكمل بالدي. داكوغ دونك عنده 3 دي اوكي اي انسي دو سويت. مثلا لي دو لين هادو اللي تحت البلوك اف عندنا لا لين الاولى 4 اف تكمل ب 4 اف، ولا لين الزوجه 5 اف. داكوغ فقط. الوغ عندنا ان اوتر ديكوباج. ان اوتر ديكوباج سي لي ديكوباج بار فامي بالعائلات. الوغ هنا العائلات عندنا بلوزيور فامي. الوغ مثلا كيما العائله الاولى، العائله الاولى اللي موجوده في البلوك اس حنا نسميوها لي زالكالان. داكوغ اللي هي تاع الهيدروجين. داكوغ سي لي زالكالان. الوغ الجروب الزاوج اللي قدامه نسميوه لي زالكالينو تيغو. دونك لو بلوك اس هذا يتكون من دو فامي، لا فامي دي زالكالان ولا فامي دي زالكالينو تيغو. الوغ لا فامي تاع لي زالكالان ولا فامي تاع لي زالكالينو تيغو كامل يكملوا بلوربيتال اس. داكوغ دونك هاد لي دو فامي نقدروا تاني نديروهم باغ جروب، باسكو المره اللي فاتت في الكور شفنا كيفاش نقدروا نحدوا لا بيريود اي لو جروب تاع لي زيليمون. دونك هنا لا فامي تاع لي زالكالان سي لو جروب 1 ا. علاش 1 ا؟ باسكو عندنا الكترون واحد مثلا كيما الهيدروجين عندنا اش ا، دونك عندنا الكترون واحد ويكمل بالاس باسكو رانا في البلوك اس، دونك اوتوماتيكمون سي لو جروب ا. الوغ لا لين الزوجه دونك عندنا مثلا هنا بيريليوم. بيريليوم سي 4 الكترونات، دونك ان اس 2 2 اس 2، دونك عدد الالكترونات في لاكوش دو فالونس سي 2 تكمل بالاس، دونك سي لو جروب ا، دونك سي 2 ا. دونك لو جروب 1 ا سي لا فامي دي زالكالان. Le groupe 2A, c'est la famille des alcalinotéreux. D'accord? Alors, نكملوا toujours في الA. Le groupe A يكمل حتى في le bloc P. Donc, les groupes A راهم في البلوك S والبلوك P. وقلناها déjà في الكور précédent. قلنا باللي كي تكون l'orbital تالية S ولا P نسميوه les groupes A. Donc, نكملوا هنايا الجروب 3A. Le groupe 3A نسميهم les terreux اللي هما فيهم البور. Le groupe 4A c'est les carbonides, اللي فيهم الكربون. Le groupe 5A, c'est les azotides, اللي هما فيهم l'azot. D'accord? Le groupe 6A, c'est les sulfurides, نسبة للسوفر، parce que تحت الأكسجين عندنا السوفر. D'accord? Donc le groupe 6A, نسميوه les sulfurides نسبة للسوفر. Alors le groupe 7A, نسميهم les halogènes, اللي فيهم الفلور، الكلور، البور, etc. Et bien sûr la dernière colonne اللي هي ال 8A نسميوهم لي غاز غار، اللي هما نسميوهم الغازات الخاملة. الوغ الغازات الخاملة جايه من الخمول، معناتها هما لي زاتوم اللي دائما نلقاوهم على شكل اتوم. علاش؟ باسكو لا كوش دو فالونس تاعهم الي ساتوري، دونك سي لي زاتوم لي بلو ستابل. مستحيل تلقاو هاد لي زاتوم داخلين في ليزون شيميك، معناتها نلقاوهم على شكل موليكول، سا نيكزيست با. داكور؟ دونك هاد لي غاز نسموهم لي غاز غار، وهما كامل علاش سميناهم غاز؟ لانه كامل هاد لي زيليمون هاد لي زاتوم نلقاوهم على شكل غاز دون ليطا ناتوريل. داكور؟ نلقاوهم على شكل غازات، الهيليوم، النيون، لارغون، هادو كامل سي دي غاز. داكور؟ دونك هاد لي غاز نسميهم دي غاز غار. داكور؟ الوغ بقى لنا لو بلوك دي.
لو بلوك دي هما كامل لي زيليمون اللي يكملوا لوربيتال دي، وقلنا لوربيتال دي معناتها سي لو جروب بي. داكوغ. دونك هنا راح تلقاو مثلا كيما لو كويفر لارجون اي لور، هاد لي زاتوم نسميوهم حنايا لي زاتوم، نسميوهم لي ميتaux نوبل اللي هما النحاس والذهب وفضه، سي لو جروب 1 بي. الوغ لو جروب هذا تاع لو زد ان لو كادميوم اكسيتيرا نسميوه لو جروب 2 بي. داكوغ. من بعد نعاودو هنا نرجعو سي لو جروب 3 بي 4 بي 5 بي 6 بي 7 بي. الوغ 8 بي راح تلقاو فيه 3 كولون، راح تلقاو فيه لا كولون تاع الفيغ، لا كولون تاع الكوبالت ولا كولون تاع النيكل. راح تشوفوا باللي في لا كولون تاع الفيغ كي تجمعوا عدد الالكترونات 8. لا كولون تاع الكوبالت باش تلقاو لو جروب غادي كي تجمعوا عدد الالكترونات تلقاوهم 9. داكوغ. الوغ ما عندناش جروب 9 دونك نسميوه 8 بي. في النيكل غادي تحسبوا عدد الالكترونات في لاكوش دو فالونس غادي تلقاو 10. دونك 10 هنايا وبيان سور يكمل بالدي دونك تسميوه 8 بي. دونك لو جروب 8 بي راح يجمل، راكم تشوفوا هنايا 3 كولون. دونك لا كولون اللي فيها 8 الكترونات، لا كولون اللي فيها 9 الكترونات، ولا كولون اللي فيها 10 الكترونات. دونك هادو لي 3 كولون كامل يمثلوا لو جروب 8 بي. داكوغ. الوغ هاد لي زيليمون هادو كامل حنا نسميوهم سكون ابل لي ميتaux دو ترانزيسيون. D'accord, les métaux de transition. Donc, c'est un découpage par famille. معناتها وزعناهم على شكل famille. Alors, il faut retenir quelques familles parce que des fois في التمارين تاع les examens يقول لك مثلا un atome qui appartient à la famille des alcalins. Donc, à la famille des alcalins, donc تعرف باللي هي c'est le groupe 1A. La famille تاع les alcalinotéreux c'est le groupe 2A. هادو لازم تكونوا عارفينهم. لا فامي تاع لي تورو سي لو جروب 3A. ساهلين ماهمش كاين بزاف. لي زالوجين سي لا فامي اللي جايه قبل لا فامي تاع لي غاز غار اللي هي لو جروب 8A. دونك لي زالوجين سي لو جروب 7A. داكور. دونك سي تري فاسيل. لي ميثود دو ترانزيسيون هما كامل لي جروب تاع البلوك دي. دونك كامل البلوك دي نسميوهم لي ميثود دو ترانزيسيون. دونك هذا هو الديكوباج كيفاش نديكوبيو الطابلو بيريوديك سولون لي فامي ولا سولون لي بلوك. الوغ شفنا المره اللي فاتت كيفاش نخرجوا لي بيريود. دونك لا بيريود قلت لكم كي تكتبوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك هو اكبر عدد كمي وصلتوا له في لا كونفيغوراسيون الكترونيك. وكاين طريقه واحده اخرى كذلك غادي نستعملوها في لو سويفي تاع لي كور، لازم تكونوا حافظين لي بيريود. دونك عندنا شفتوا في الطابلو بيريوديك عندنا قلت لكم كاين عندنا فقط 7، عندنا فقط 7 تعليلين. داكوغ. عندنا هنا كتشوفوا 7 تعليلين فقط. راني نهضر على لي زيليمون ستار. دونك هنايا لازم تحفظوا شاك بيريود شحال عندنا لي زيليمون. مثلا كي نقول لا بيريود 1 عندنا عدد الالكترونات فقط 1 و2. علاش؟ باسكو في لا لين الاولى عندنا الهيدروجين وعندنا الهيليوم. دونك زاد يساوي الواحد وزاد يساوي 2. اونسويت كي نمشي لا لين 2، لا لين 2 تبدا من ليثيوم 3 وتكمل بلو نيون 10. دونك زاد محصور ما بين 3 و10. كي نمشي مثلا لا لين 3، لا لين 3 تبدا من الصوديوم Na11 تكمل بلاركون 18. دونك زاد محصور ما بين 11 و 18. هادو جو بريفير تحفظوهم. داكوغ. على الاقل حتى الخمسه. سي تري فاسيل. لا سي تري فاسيل. على الاقل حتى لا بيريود 5. علاش؟ باسكو هذه غادي تساعدكم من بعد كونطون في لا كلاسيفيكاسيون سولون لي بروبريتي فيزيكو شيميك اللي هي الالكترونيغاتيفيتي والانرجي ديونيزاسيون ولو رايون اتوميك اللي حنشوفوها في لو كور بروشان. داكوغ. دونك هادي مو جو بريفير تحفظوها كي شاك بيريود هما الزاد تاع لي زيليمون. علاش؟ باسكو قادر في ليكزامان يعطيك مثلا يقول لك نعطيك لو سوفر. لو سوفر شعال 16 الكترون. دونك انت راك حافظ لا بيريود 3 شعال زاد محصور ما بين 11 و 18. دونك ديريكتومون لو سوفر سي 3. داكوغ. دونك هادي تجيك ساهله في ليكزامان. فو غانيي دو طون، فو غانيي دو طون بوكو دو طون. الا كنتو حافظين هذه على الاقل حفظوا حتى لا بيريود 5، سيتادير حتى ل 54 حتى الكزينون. اي سي تري فاسيل. لا بيريود 1 عندنا غير الهيدروجين والهيليوم. دونك فاسيلمون صاير راكم عارفينها. راك متخيل طابلو بيريوديك في راسك عندك فقط الهيدروجين والهيليوم في لا بيريود 1. لا بيريود 2 راها تبدا من الليثيوم وتكمل بالنيون معناتها ما بين 3 و10. لا بيريود 3 تبدا من الصوديوم وتكمل بلارغون 18 معناتها ما بين 11 و 18. لا بيريود 4 تكمل مورا 18 واش كاين 19 تكمل بلو كريبتوم اللي هو 36 اللي هو الغاز غار. داكوغ. لا بيريود 5 تبدا تكمل مور 36 كاين 37 تكمل عند لو كزينون 54. دونك حفظوا على الاقل حتى ل 54 سيتادير لا بيريود 5. سي تري فاسيل. داكوغ. الوغ لي جروب دونك كنا نهضروا عليهم دروكا. قلنا بلي جروب عندنا
الA والB. دونك قلنا كامل الA هما لي كوش لا كوش دو فالونس ولا لا كوش اكسترن ولا لا كوش بيريفيريك تكمل اما بالاس ولا بالبي. وكي يكون عندي لا لتر بي معناتها راني نكمل بالدي. دونك هذا هو لو ديكوباج تاع الطابلو بيريوديك. شهما لا لي بلوك سيتادير باش تفهموا الطابلو بيريوديك كيفاش راه داير اون بلوك وكيفاش راهم دايرين اون فامي. داكور سي تري امبورطون. داكور هنا تتخيلوا مليح الطابلو بيريوديك كي تتخيلوه اون بلوك وكي تتخيلوه اون فامي اوسي. سا فا فو زيدي في لي زيكزارسيس. رايحين تربحوا الوقت في لي زيكزارسيس في ليكزامان كي تفهموهم كيفاش رانا مرتبين الطابلو بيريوديك. معناتها هذا الترتيب تاع لي زيليمون في الطابلو بيريوديك ليس بترتيب عشوائي، لا ترتيب محكم، لانه تبعنا اول حاجه انه رتبناهم من زاد الصغير حتى زاد الكبير. هذه لا بروميير دي شوز. والقاعده الثانيه ان تبعنا لا ريغ دو ستابيليتي دو كلاشوفسكي، معناتها تبعنا قاعده تاع استقرار الذرات. وهذه خلتنا ان لقينا بلي لي زيليمون سون كلاسي سولون دي بلوك اي سولون دي فامي عائلات. وبيان سور مثلا حنا كي نقولوا عائله اكس، داكور هذيك العائله عندها خاصيه تاعها. داكور هنا لا ميم شوز غادي تشوفوا شاك اليمون كي ابارتيان ا ان جروب معناتها ا اون فامي عندهم الخواص الكيميائيه والفيزيائيه تاعهم ايدونتيك متشابهه. هادو اللي راح ندخلوا لها في الكور بروشان اللي هو لي بروبريتي فيزيكو شيميك دو طابلو بيريوديك.